माशाअल्लाह मैं तुसां बाप दे सामने मुख्तसर तिलावत कुरान पाक वास्ते दावत दियांगा। साडे अज दे आए हुए मुअज़्ज़ज़ मेहमान कारिउल कुरान फखरुल कुर्रा जीनतुल कुर्रा हजरत मौलाना कारी शाकर महमूद बुड्ढे मालवी साहब अमीर जमीयत अहले हदीस तहसील तांदलेवाला इंशाअल्लाह तिलावत कुरान पाक पेश फरमानगे। सारे साथी इत्मीनान दे नाल ते प्यार दे नाल कुरान सुनना इंशाअल्लाह तुहाडे दिल नूं सुकून आएगा। तशरीफ लैके आउंदे ने कारिउल कुरान कारी शाकर महमूद बुड्ढे मालवी साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहू बिलहुदा वदीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहू अलद्दीनि कुल्लिहि लियुज़हिरहू अलद्दीनि कुल्लिहि वकफ़ा बिल्लाहि शहीदा। वकफ़ा बिल्लाहि शहीदा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीन मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ्फारि रुहमाउ बैनहुम। تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله
وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا محمد رسول وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله محمد رسول والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى
والذي أخرج المرعى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن
الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم. ए कुरान तेरे चाहने वाले न रहे, ए कुरान तेरे चाहने वाले न रहे, जिनका तू चांद था वो सितारे न रहे। बड़े ही खूबसूरत अंदाज के अंदर तिलावत फरमा रहे सन ज़ीनतुल कुर्रा फ़ख्रुल कुर्रा हज़रत कारी शाकर महमूद बुड्ढी मौलवी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला।